السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير، ومرحبا بكم معايا في قناتي الشيف ملكه. اليوم غنشارك معكم tortilla او tarte بالخضر، تتجي لذيذة بزاف، طريقتها سهله، المكونات بسيطه. ايوا نوضي اختي حيدي العكز واجي معايا للكوزينه. وهنا غادي ندوزو للطريقة والمقادير ونبداو على بركة الله. عندي هنايا شوية ديال الملحه، شوية ديال الابزار، شوية ديال الثومه بودره، نص كاس ديال الحليب، ثلاثة ديال البيضات. هنا الا بغيتو دوبلو المقادير دوبلوهم. صافي، وغادي نخلط داك البيض مع التوابل والحليب، ومن بعد غادي نزيد هنايا واحد الخماره ديال الحلوى 11 غرام ونص كاس مع مرش، واحد 3 المعالق هكا كبارين ديال فرينه، عفوا نص كاس ما كاملش، ماشي مع مرش نص كاس ما كاملش. صافي، وغادي نخلط مزيان. شفتوا كيفاش تيجي القوام. وهنا عندي الخضرة، عندي بصله كبيرة مشلضه ودوزتها في الزيت هكا في المقله، ما درتش بزاف ديال الزيت، واحد المعلقة ديال الزيت وهكا، ودوزت فيها بصله مشلضه وقرعه كبيرة حتى هي محكوكه. وهنا عندي جوج بطاطات كبارين ومحكوكين، درت فيهم واحد شوية ديال المليحه باش يجيو لذاذ. صافي، هنا تقدروا ديروا الجزر، تقدروا ديروا الجلبانه، المهم اللي عندكم الخضرة في الدار ديروها في هذه الوصفة هذه. صافي، غادي نخلط مزيان. وهنا غادي ناخذ ال moule ديالي، انا عندي هذا، درت هذا ورق الزبدة باش ما تلصقش، تقدروا ديروها في ال moule ديال la tarte. صافي، هذه هي الطريقة. وغادي ندخلها للفران. الفران غادي نشعل من التحت ومن الفوق ونخليها طيب. صافي، غتقادو هكا، طريقه سهلة هذه، ديروها للعشاء او الغداء، ورافقوها بشي ستيك او مهم واحد اومليت اللي بغيتو. تقدروا تاكلوها حتى هكا ماشي مشكل. ها نتوما من بعد ما طابت، شوف كيفاش جات محمرة. غادي نحيدها من لاطا وغادي نقطع معاكم باش تشوفوها كيفاش جات. كما تتعرفوا الوليدات ما تيبغوش الخضرة، بهاد الطريقة هذه غادي تعجبهم بزاف وسهلة، ما خداتش معايا حتى نص ساعة في الطياب ديالها وفي الوجود باش وجدتها. صافي، هنا قطعت معكم. غادي ندوز انا رافقتها بهذا الروز هذا. الى عجبتكم الوصفة ما تنساونيش عافاكم من اللايكات وال partage، فضلا منكم وليس امرا. وهكا غادي نقول لكم الى الفيديو الجاي ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.